بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إني أسألك العافية في الدنيا والآخرة. ربنا اغفر لي. أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. يا راحم المساكين، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. اللهم إني أسألك العافية في الدنيا والآخرة. ربنا اغفر لي. أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. يا راحم المساكين، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. اللهم إني أسألك العافية في الدنيا والآخرة. ربنا اغفر لي. أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. يا راحم المساكين، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. اللهم إني أسألك العافية في الدنيا والآخرة. ربنا اغفر لي. أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. يا راحم المساكين، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. اللهم إني
إني أسألك العافية في الدنيا والآخرة. ربنا اغفر لي. أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. يا راحم المساكين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين.